السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألف مبروك. نادي الأهلي بطلا لكأس مصر موسم 2021-2022 بعد الفوز على بيراميدز 2-1 في مباراة مثيرة جدا امتدت للدقيقة 120. الحقيقة مباراة كانت قوية، لكن والله الواحد كان متأكد من فوز الأهلي، وهقول لك ليه. لأن فريق بيراميدز يضم لعيبة على اعلى مستوى، فريق قوي فعلا، فريق قوي، فريق يعني مميز جدا. مش عايز اقول ان هو يعني من احسن، يعني انا شفت النهارده الاهلي وبيراميدز احسن فرقتين في مصر، اقوى 2 سكواد في مصر، لكن فرقه مش سالكه من الاخر. الفرقه دي بيراميدز لو فرقه تصفي النيه والله ربنا هيكرمهم، لكن الله اعلم بقى في دماغهم ايه، لكن معروف في دماغهم ايه. لكن مباراة قوية جدا الحقيقة. مروان عطية لعيب كبير قوي، لعيبة النادي الاهلي كلهم رجالة قوي، حسين الشحات ما شاء الله، مروان عطية ما شاء الله، كهربا، كل اللعيبة النهاردة الصراحة عملوا اللي عليهم وأدوا مباراة قوية جدا علشان نقابل الزمالك ان شاء الله في مباراة السوبر. طبعا كان في بعض كده اللقطات في المباراة يعني عصبية وشدة في بداية الماتش، فريقين كانوا قلقانين من بعض. نهاية الشوط الأول الأهلي نهى بشكل كويس وبشكل ممتاز، لكن الشوط الثاني ابتدى بيراميدز، الشوط الثاني كان أفضل في البداية، ثم الأهلي قدر إن هو يقلب الدفة بعد ما تسجل بيراميدز الهدف الأول. الأهلي تعادل في خلال تقريبا بعد دقيقتين. فلا مباراة الحقيقة إيجابية، مباراة تبين تقل فرقة النادي الأهلي، وإن شاء الله اللي جاي هيبقى افضل، وان شاء الله الاهلي في افريقيا ان شاء الله السنه دي هو هيكون بطل افريقيا باذن الله. باين الفرقه بدات بقى يعني كولر بدا فكره يبان في الفرقه، لكن انا بعتب عليه بس في حاجه بصراحه، التراجع اللي حصل بعد الهدف الثاني مش حلو. لا مش الاهلي الفرقه اللي تتراجع كده وفرق جون، تراجعنا بشكل كبير جدا، ودي بس النقطه اللي انا يعني بعتب عليها قبل طرد محمد عبد المنعم. طبعا هنتكلم طرد محمد عبد المنعم، يعني الحقيقه سلوك غير اخلاقي من محمد عبد المنعم خالص، يعني اللي عمله ملوش لازمه. يعني انت ليه لازم تضرب اللعيب كده في وشه؟ يعني لو نفترض ان احنا ما فيش فار مثلا، طب ليه؟ ما انت كسبان اصلا، يعني ليه تضربه؟ يعني حركه الصراحه في منتهى السذاجه، حركه لازم الاهلي يعاقب عليها محمد عبد المنعم، لان حركة زي دي ممكن تخسرنا بطولة على فكرة، لو في وضع او في ظروف تانية او في بلد تانية او ايا كان. هو سلوك غير اخلاقي تماما يعني. في النهاية مش عايزين نطول عليكم في الفيديو ده، والف مبروك للنادي الاهلي. في المجمل اداء قوي، اداء ممتاز، لان الفرقة اللي قدامك فرقة تقيلة مش فرقة ضعيفة، فرقة قوية جدا وفرقة بتملك عناصر قوية جدا. لكن في النهاية نادي الاهلي بطل الكاس، والف مبروك. السلام عليكم.